صباح الخير لاله مولاتي. اليوم غادي ندير لك واحد الماسك، غادي ندير لكم روتين يومي ديال البشره الجافه، ان شاء الله يعجبكم. يلا معايا. صباح الخير. اليوم غادي نديرو وصفه البشره الجافه. هنا كنوصلو البشره ديالنا بالصابون. البنات اللي فيهم ليطاج كنقول لهم وصلوا بصابون البابايا، يكون فغي، ما يكونش صابون ماشي الفغي، يكون ناتوريل. و كنخدمو به الوجه ولي طاش اللي فيها شي طاش ولا شي حاجه، حيت هو كيوحد لون البشره، خصنا نخدموه هكا. كنديروه حتى على يدينا. البنات دائما نخدمو صابون ينشف لينا الوجه، واخا البشره عندنا ناشفه خصو ضروري ينشف لينا الوجه. عاد نديرو الماسك اللي خصنا نديرو. انا غادي نوريكم دابا الماسك. المهم البشره تكون نقيه. ضروري هذا اي حاجه نستعملوها لوجهنا نبقاو نديروها ليدينا، حيت يدينا هما المرايه ديال وجهنا. غادي نديرو واحد الماسك. دابا ملي غسلنا وجهنا نشفناه دابا نقي، غادي نوجدو ماسك للبشره الجافه. كنعاود نوصي ونعاود نوصي، البشره الجافه ضروري من ترطيب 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 يوميا، وماشي مره ماشي جوج في النهار. ملي تحسي بالبشره ديالك جافه خصها الترطيب، نرطبها، ندير ليها لا كريم، ندير سيروم، ندير فيتامين. اوكي دابا غادي نديرو هاد الماسك. كنحتاجو فيه شويه لافوكا، تقدري تعوضي لافوكا بالبنان. ضروري نديرو هاد الماسك 2 مرات في السيمانه، ماسك طبيعي. المره الجايه غادي نحط لكم كوماج طبيعي باش ما تبقاوش تهلكوا البشره ديالكم. واللي كدير شي كوماج ما تبقاش تورك على الجلده. الكوماج كنديروه غير هكا بشويه بشويه، ما كنبقاوش الجلده بزاف باش ما نهلكوش الجلده ديالنا. اكثريه اللي عندها جلده سنسيبل. غادي نديرو الكوك، كنديرو شويه لافوكا ومحلقه زيت الكوك. كيخلي الوجه رائع وميطراطي بزاف. والبنات البشره الجافه ضروري من الفيتامين E. نقيطه منه، نقيطه وحده كنديرو من الفيتامين E. كنديرو قلت لكم 2 مرات في السيمانه. هاد الماسك كيعطيك واحد ترطيب غزال وكيعطي نضاره للوجه. انا هاد الكوك فيه البنات اللي يقدروا، حيت فيه الالوفيرا حتى هو زوين واحد البشره. المهم درنا لافوكا، زيت الكوك، ونقيطه من الفيتامين E. الا ما كانش عندك لافوكا ديري البنان. اوكي هادو صالحين صافي، وكنديروهم في الوجه ديالنا وكنغسلو. من بعد ما غسلنا وجهنا دائما الماسك كنديروه على وجه نقي. دائما انا كنقولها ونعاودها، البنات الترطيب ضروري. الترطيب 3 4 المرات لوجهك، الا احتاج 3 المرات 4 المرات في النهار ديري ليه الترطيب. ما يمكنش ديري ليه هيدغاطون في الصباح وفي الليل فقط. وسط النهار اللي احتاج وجهك ترطيب ديري. وحاجه اخرى، ملي نخرجوا
نخرجوا مرطبين وجهنا، دايرين اونتي سولير ودايرين ضادر كبار على قبل التجاعيد. ملي كان نخرجوا للشمس كنبقاو نديرو هكا هكا، هاد التجاعيد كلها كتخرج لينا وكتعمر كتحفر، يعني كتبان ماشي كتعمر كتحفر. خصنا ضروري نبقاو نديرو نضادر كبار باش ما نديروش هذاك ما نبقاوش نغمضوا عينينا، نبقاو نكمشوا وجهنا وداكشي بلاصه التجاعيد كتماركا بزاف. المهم بنات هذا صافي كنشدو هكا وكندهنوه على الوجه بحال هكا. شوفوا نوريكم في يدي كيفاش كيعطي واحد، وكتخليه نص ساعه ولا 45 دقيقه. هاتي ريحته غزاله وكيعطي واحد الترطيب رائع رائع بزاف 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 للوجه. انا دابا غادي نشرب القهوه ديال الريجيم، وغادي نصبر بينو ما دازت هذيك الساعه الا ربع، نمشي نجمع الدار شويه وجد لبنتي الفطور حتى انا نفطر. شفتوا هكا عادي. الا كانت لافوكا عندكم دايبه مزيان يعني ديجا راها هذا تطليق. منساوش هاد البلايص ضروري البنات، ضروري هكا شي راه غير شويه تقدك ويفوتك ليه. منساوش يدينا، ضروري يدينا. كنحيدوه. بغيتي ديري الصابون ديري الصابون، مبغيتيش انا مكنديرش الصابون. دابا انا مورا هاد الماسك ما غاديش ندير الصابون، كندير غير ميها سخونه وكنحيدو وكندير السيروم الكريم هيدراتونت وكندير لونتي سولير. لا كنت غادا نخرج واخا تكوني العيالات اللي في الدار كيديروا الفران البوطه هكا خدامين في الدار، ضروري لونتي سولير حتى في الدار البنات. لالا مولاتي ملي كنغسلوا وجهنا كنديروا سيروم. لكم غسلت وجهي غير بميها دافيه، ديري في الاول قطينه ميها دافيه ودوزي عليه عاد تشفطيه. دابا كنديروا السيروم. هاد السيروم البنات راه رخيص، كيدير غير 6 اورو في ليدل. انا راه جربته دابا 2 سيمين وراه غزال بزاف، كيعطي واحد اللمعه للوجه و كيهيدراتي بزاف و اباز دي اسيد اورولونيك. كنديرو هو الاول، كنساوش العرق دائما. ويدينا ضروري يدينا ضروري. شوفوا غير هذاك الماسك كيفاش رجع ليا يديا، شفتوا. كنديروا لونتي سيرن حتى هو نفس لا مارك ديال ليدل، مزيان فنين. انا كنت كندير وحدين اخرين يعني غاليين، وهادو راني جربتهم صدقوا معتبرين. كنتمنى منكم ديروهم وتجربوهم وتردوا عليا. وغادي نديرو فوق هادشي نديرو لا كريم هيدراتونت